Espérance، ال arbitre واتها كل شيء. شوفوا قداش الماتش، قداش من بينالتي وراه احمر، رجعنا un point. ان شاء الله يلعب 3 سنين، ما نعرفش قداش الماتش بلاش راحه، بعد احكم على مردود الترجي. قاعدين نلعبوا، ماناش قاعدين نرتاحوا جملة، سخانة كاملة كيف، c'est normal، تصور التعب باش يرجع. و Espérance عندها رجالة لاباس، ما فهمناش. مهم واحد اختار تلعب في ال Espérance اللي هو سيمي، mais يعذرونا شوية خاطر بالرسمي برشا تعب، ما عندك حتى فريق. أو on doit faire avec. حاجة نجم نوصلها راهي Espérance ما تخافش، كيما قلت رجال ال Espérance هما اللي جابوا الالقاب هذوما، نفس الجوارات مازالوا، ان شاء الله ديما.